وصباحة وملاحة أمانة وديانة وعطوفة وأنوشة نسمة وبجسمة حسبة ونسابا عبادا وعبادا عبادة وولاية وإطاعة وتلاقة وفزاقة ونزاقة وشرافة حجة وبطاقة حجة وبشوكة حجة وبقسمة حجة بلقمة وبنسمة وبحسبة بنطف جزيلا أصب بزيلا نسب جزيلا نسم جزيلا ووسم وسيما خطب خطيبا أحمدا محمدا الحبيبا مزاجا سراجا خطابا خطابا مبينا مكينا مدينا مكينا متينا سراجا منيرا سراجا مزيرا سراجا وهاجا۔ السلام علیکم۔ آج جو خطبہ ہم سننے جا رہے ہیں یہ علامہ احمد سعید خان ملتانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی آواز میں خطبہ ہے۔ یہ ایسا خطبہ ہے جو کہ علامہ صاحب کو اچھا نہیں سمجھتے، ان کے مخالف ہیں، وہ بھی سننے سے نہیں رہ سکتے۔ اتنا خوبصورت عربی الفاظ کا چناؤ ہے کہ آپ داد دیے بغیر اور اپنے جذبات پر قابو رکھے بغیر نہیں رہ سکیں گے۔ تو آئیے ویڈیو کو بلا تاخیر سٹارٹ کرتے ہیں۔ سید اذاننا سید عنواننا رونق زماننا ومکاننا ونصرت ایماننا محمد حمدن بمحمد حامدن بمحمد حمیدن بمحمد حمودن بمحمد احمدن قبل محمد بحمد وبشکر وبوثق وبنسم وبجسم وبإقبال وبإعلان وبإنعام على محمد وبحجة وبلجة وبنظمة وبمحنة على محمد وبرفعة وببركة وبعظمة وبنسبة على محمد وبهدة وبجدة وبمهنة وبفتقة على محمد وبعدب وبنظم وبوسم وبجزم على محمد وبإقامة وبإطاعة ونبوة وفتوة على محمد حمدا بمحمد احمد العالم على محمد حمود العزم على محمد اجب التقوى على محمد نسب التقوى على محمد عزما معراجا على محمد مزاجا على محمد علاجا على محمد انتاجا على محمد عذبا ووصلا ونزلا وسعدا سعودا محمد عذبا نسيبا سعيدا محمد اسعد الورى محمد اكبر الورى محمد اتقى الورى محمد اجد الورى محمد احذر ولا محمد انذر ما محمد اجدر ولا محمد امنا على محمد اتقى ابدا انا اولا اضوا اجعى اضحى اضحى محمد ليلة المعراج كشف الدجى محمد كشف الدجى محمد كشف الرجى محمد كشف الغمة من الرياء محمد اللهم دنا فتدلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى بمحمد اللهم نرفع اللهم نزل بمحمد اللهم نرفع اللهم نظما بإثقال محمد بمثقال ذرة خير محمد وبذكر محمد وبسكن محمد وبلسان محمد وبكتف محمد وببين محمد وبرسغ محمد وبجزغ محمد وبرفق محمد وبكتف محمد ولسان محمد وبسن محمد حج بج رج محمد
وبحسب جیش محمد وبقیت زیت محمد رسالت محمد ولایت محمد امانت دیانت عظامت عظومت لطافت محمد رفاقت نیازت جزامت محمد اللهم نسلم نسلم ونشهد بعد ما نصلي بعد ما نشهد بعد نسلم ونزكي بتزكيتك نحدي بنهديتك نسمي بنسميتك ونسبي ونسميتك تسيم تسميتك نصفي بتصفيتك نحلي بتحليتك نحذي بتحذيتك اللهم نشهد إنه رسولك عبدك ودليلك وخليلك وكهيلك جملك وجزملك ونسبك وعزبك عذبك وعينك ونسمك وجذبك بمطلوبات الوحدة بقربان الكلام نشهد أن سيدنا وسندنا وإمام أئمتنا وإمام أئمتنا عبادة وولایة وحجة وسنة ولیاقة وشرافة وصباحة وملاحة امانة وديانة وعطوفة وانوشة نسمة وبجسمة حسبة ونسابا عبادا وعبادا عبادة وولایة وإطاعة وطلاقة وفزاقة ونزاقة وشرافة حجة وبطاقة حجة وبشوكة حجة وبقسمة حجة بلقمة وبنسمة وبحسبة بنطف جزيلا أصب بزيلا نسب جزيلا نسم جزيلا ووسم وسيما خطب خطيبا أحمدا محمدا الحبيبا مزاجا سراجا خطابا خطابا مبينا مكينا مدينا مكينا متينا سراجا منيرا سراجا مزيرا سراجا وهاجا سراجا بهاجا سراجا مزاجا سراجا مراجا سراجا ديباجا سراجا نشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد حمد حمود حميد أحمد الحميد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اقبال محمد جمال محمد جلال محمد بین محمد سین محمد شین محمد زین محمد ادبتین محمد ادارین محمد ابی محمد الحسن حسین محمد قریبین محمد عظیمین محمد جبینین محمد حظیمین محمد وکیلین محمد ادیرین محمد وزیرین محمد شمیرین محمد امیرین محمد حالین محمد کالین محمد مقالین محمد جمالین محمد حالتین محمد
محمد صلی علی محمد وعلی آل محمد آل محمد تہل محمد نہل محمد وملل محمد جزم محمد ونسب محمد قیت محمد ونسک محمد عزب محمد جنین محمد عزم محمد جمت الامت غفرت محمد حجرت قدرت محمد وجبت نزبت حج بج سج محمد جمال محمد بخت اقبال محمد امت محمد جمت محمد کشف امت محمد اللہم صلی علی محمد صلی علی محمد خاتم محمد خاتم محمد مختوم خاتم محمد ناظم محمد و ناظم محمد آزم محمد و آزم محمد عتیق محمد صدیق محمد اتاب محمد خطاب محمد عمر بن الخطاب محمد ایان محمد قرآن محمد عثمان محمد عصی محمد علی محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم ثم صلی علیہ دوستو ویڈیو آپ نے دیکھی ہے، بہت خوبصورت عربی خطبہ تھا جس میں حضرت علامہ احمد سعید خان ملتانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایسے عربی الفاظ پڑھے ہیں کہ عقل ہی دنگ رہ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو ایمان والی صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ قرآن و سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز لے کر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوتا رہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔